السلام عليكم. اكتر فيديو اتطلب مني هو فيديو عن الدرون، الطياره اللي انت بتطيرها وبتصور بيها المشاهد اللي من فوق. فالنهارده جبت لكم اصغر درون ممكن تطيروها واسهل درون للمبتدئين عشان نعمل بيها الفيديو ده. DJI Mavic Mini. طيب اول حاجه، لو اشتريت المافيك ميني بس بتيجي المافيك ميني ومعاها ريموت كنترول ومعاها بطاريه واحده، ولكن لو اشتريت المافيك ميني كومبو بيجي معاها 3 بطاريات وشاحن للثلاث بطاريات والبليد جاردز اللي هو تقدر تستخدمه جوه البيت لو انت هتطير درون جوه البيت. في الحقيقه انا كنت متردد ان انا اشتري المافيك ميني لان انا الصراحه مش محتاجها، يعني انا اصلا الدرون بتاعتي الاساسيه هي المافيك برو 2. المافيك 2 برو تعتبر درون احترافيه اكتر، فيها كل اللي انا محتاجه، ويعني انا مبسوط بيها الصراحه، فما كنتش محتاج ان انا اشتري الدرون دي. ولكن السبب الرئيسي اللي خلاني اشتري الميني الصغيره دي لان هي بتصور اماكن وحاجات الكبيره دي ممكن ما تقدرش تصورها. يعني دي مثلا تقدر تخش في اماكن ضيقه اطلع بيها مشاهد معينه ما اقدرش اطلعها بالدرون دي. اقدر اعمل بيها مجازفات ما اقدرش اعملها بالدرون الكبيره، عشان الدرون الكبيره تعتبر سعرها 3 اضعاف الدرون دي. فدي يعني لو حصل لها حاجه معلش، لكن دي يحصل لها حاجه هزعل جامد. فدي ميزتها الاساسيه عندي ان هي صغننه ومحندقه كده وتقدر تعمل حاجات الكبيره ما تقدرش تعملها. المافيك ميني وزنها 249 وهو اقل من الوزن المتعارف عليه عالميا في اي مكان واي دوله عشان تقدر تطلع تصريح للدرون او تاخد رخصه او اي حاجه. فالدرون دي وزنها 249 وانت محتاج رخصه بس لو بتطير حاجه فوق ال 250 جرام، اللي هو انا متخيل الناس في دي جي اي يوم ما قرروا يعملوا الدرون دي قال لك هو الوزن كام اللي بتحتاج عشان رخصه، فواحد قال لهم 250، قالوا طب خلاص انا هعملها 249. يعني اللي هو يعني التفوا حوالين القانون. طبعا القانون اللي بتكلم عليه ده في الدول الاوروبيه وامريكا واغلبيه دول العالم، بس طبعا الدول العربيه بتختلف في الموضوع ده، ليهم قوانين تانية. فده بالنسبه للحكمه ان وزنها 249 جرام. خليني ناخدكم في جوله واعرفكم ازاي الدرون الاول بتشتغل لو انت بتطير الدرون لاول مره. اول خطوه قبل الاقلاع الخطوه اللي انت بتوصل فيها الموبايل بتاعك بالريموت كنترول عشان تقدر تشوف الدرون رايحه فين والحاجات اللي انت هتصورها. الريموت كنترول بيجي معاه كذا وصله حسب الوصله بتاعه الموبايل بتاعك. انا الموبايل بتاعي سي فمركب وصله تايب سي وبتوصل الموبايل بتاعك كده بسهوله. بعد ما بتوصل الموبايل بتاعك بالريموت كنترول بتدوس دوسه واحده على الريموت بيديك البطاريه فاضل فيها قد ايه، بعد كده بتدوس دوسه تانية طويله بيشتغل الريموت كنترول والموبايل. الدرون نفسها بتشتغل بنفس الطريقه بتاعه الريموت، بتدوس دوسه واحده يقول لك البطاريه فيها قد ايه، بعد كده بتدوس دوسه طويله الدرون تشتغل. اول ما بتعمل المزيكا دي تعرف ان هي اشتغلت على طول. اول حاجه هنتكلم عليها هي التيك اوف او الاقلاع. التيك اوف ليه طريقتين. اول طريقه الطريقه البدائيه وهي ان انت تدوس على الزرار ده تفضل دايس وهي تعمل اقلاع وتفضل واقفه كده. دلوقتي هي بتقول لك ان الهوم بوينت، يعني دلوقتي المكان اللي هي طلعت منه ده بقى الهوم بوينت بتاع الدرون، فلو انت رحت بعيد والكونكشن قطع منك او اي حاجه حصلت هترجع لوحدها للمكان اللي هي طلعت منه اللي هو المكان ده. فده اول طريقه للاقلاع. خلينا ننزل الدرون ونجرب تاني طريقه. تاني طريقه للاقلاع هي ان انت بتشد الثروتل او الستيك تحت كده مع بعض، فدلوقتي جاهزه ان هي تتيك اوف تطلع بقى فوق. نفس الكلام دلوقتي بتقولك ان الهوم بوينت هي المكان ده، فده كده التيك اوف او الاقلاع. طيب دلوقتي عملنا اقلاع، اهم نقطة هي نقطة التحكم. ان انت تتحكم في الدرون يعني مفيش اسهل من كده، بس محتاج تعرف الستيك او الثروتل ده ايه لازمته. عندك الناحية اليمين لما بتطلع قدام بتفضل ماشي على طول لقدام، لو رجعت لورا الدرون بتفضل ترجع لورا. تخش يمين الدرون بتخش يمين بتتحرك كلها يمين، تخش شمال الدرون بتتحرك كلها شمال. الناحية الشمال من الكنترولر لو تخش بالستيك يمين الدرون هتلف يمين، تخش شمال الدرون تلف شمال. تطلع لفوق الدرون بتطلع بمستواها لفوق، تنزل لتحت الدرون بتنزل لمستوى لتحت. ولو فضلت دايس تحت كتير وانت قريب من الارض الدرون لوحدها بتعمل لاندنج في المكان اللي انت واقف فيه. دلوقتي انا هوريكم مثال بسيط على ان الدرون سهله جدا ان انت تتعلمها. ايان عمره ما طير درون قبل كده، اول مره في حياته دلوقتي طير درون، فهقول له يعمل ايه، الزرار ده بيعمل ايه والزرار ده بيعمل ايه، واوريكم دلوقتي وهو بيطير الدرون ان شاء الله يعني ما يخبطهاش. اوكي. طب دلوقتي ايان عرفته بالظبط
يعمل ايه. ودلوقتي هو بيطيرها هنا اهو. قلت له طبعا ايه بالراحه عشان ما نخسرش الدرون. هو شغال تمام. حرفيا التعليم على درون زي المافيك ميني دي لاول مره سهل جدا ومفيهوش اي تعقيدات. خليني اخدكم في جوله واعرفكم ايه الاوبشنز اللي موجوده في الدرون دي. طيب الدرون دي بما انها معموله للمبتدئين فما فيهاش اوبشنز كتير وما فيهاش حاجات تتوهها، سهله جدا في تشغيلها، وفي نفس الوقت الخيارات اللي موجوده مش كتير وسهله. الاوبشنز بتاعت الطيران نفسها 3. اول اوبشن هو البي مود، وده الدرون بتمشي فيه بسرعه عاديه جدا، وده غالبا الاوبشن اللي انت هتستخدمه اغلبيه الوقت. تاني اوبشن هو السي مود او السينماتيك مود، فالدرون بتبقى يعني ايه ماشيه بالراحه شويه عن السرعه العاديه. وتالت اوبشن هو السبورت مود. السبورت مود ده الدرون بتمشي فيه باقصى سرعه ليها. غالبا السبورت مود انت بتحتاجه لما بتبقى في حاجه ماشيه بسرعه وانت بتحاول تصورها في نفس الوقت. ده بالنسبه للخيارات بتاعه الطيران بتاعه الدرون. تاني حاجه انت عندك تصوير الفيديو، وتصوير الفيديو عادي جدا عندك 2.7K و1080، فانت بتختار ما بينهم، مفيش 4K. وبتصور صور. وبعد كده عندك الاوضاع الذكيه. طيب في الانتليجنت فلايت مود او الاوضاع الذكيه اللي جايه مع الدرون دي هم 4 اوضاع كلهم كويك شوت، يعني مشاهد سريعه. ليه بقى ذكيه؟ ذكيه عشان الدرون بتعمل كل حاجه، انت اللي بتظبط بس المشهد، بتدوس ستارت وهي بتعمل كل حاجه. فاول مشهد هنتكلم عليه هو الدروني. الدروني ده ان انت بتوقف الدرون قدامك وبتختار عايزه تطلع لمسافه قد ايه، هنقول مثلا 30 متر 40 متر، وهي بتطلع في زاويه حاده وتثبتك في وسط الشاشه وبتاخد فيديو من غير ما انت تتدخل او تعمل اي حاجه. تاني مشهد هو الروكت او الصاروخ، وزي ما باين من اسمه هو ان الدرون بتطلع في خط مستوي على طول لفوق، وانت بتبقى في سنتر الصوره، فانت في وسط المشهد والدرون بتطلع في خط مستقيم للمسافه اللي انت برضو بتختارها. تالت مشهد هو السيركل او الدوريه الكامله، فالدرون برضو انت بتختار المكان اللي انت تقف فيه، وتحاول طبعا لما تعمل المشهد ده تبقى واقف في مكان واسع عشان الدرون هتلف حواليك لفه كامله، فما يبقاش في شجر او حاجه عشان الدرون ما تخبطش فيها، فانت بتقف والدرون بتلف حواليك 360 درجه. اخر مشهد هو مشهد الحلزونه. يما الحلزونه، الحلزونه ده عباره عن ان انت برضو الدرون بتلف حواليك بس في نفس الوقت بترجع لورا وبتطلع لفوق. خلي بالك كويس قوي انت بتعمل المشهد ده ما يبقاش في حاجه برضو حواليك او فوقيك، عشان وانا بعمله خدت بالي ان كان في سلوك كهرباء يعني قريبه جدا من الدرون وشجر برضو، فدي حاجه مهمه جدا تخلي بالك منها. ودول كده باختصار كل المودز او الاوبشنز اللي موجوده في الدرون. المافيك ميني وزنها خفيف جدا، يعني 249 جرام، ده انا ما صدقتش، فقررت ان انا اوزنها وفعلا طلع الوزن 249 جرام. عشان بس تقدروا تتخيلوا الوزن 249 جرام يعني اخف من وزن الرمانه، يعني تقريبا تفاحه ونضيف جنبها فراوله كبيره وفراوله صغيره. 249 جرام اخف من الزبده اللي بشتريها من السوبر ماركت اللي وزنها 250 جرام. حجمها مقارنه بالمافيك برو 2 برضو تعتبر جنبها ولا حاجه، بنتها الصغيره. حجمها ده بيسهل عليك انك تقدر تاخدها في اي مكان، لدرجه ان انت ببساطه ممكن تحطها في جيب البنطلون او جيب الجاكيت وتاخدها عادي وتخرج. فبالنسبه ليا الحجم مهم جدا. خلينا نتكلم على جودة الخامة بتاعت الدرون. طبعا الدرون بما انها خفيفة جدا فواضح ان الخامة اللي مصنوعة منها خامة يعني ضعيفة شوية، فده بينتج عنه ان الدرون بتعاني شوية لو الجو فيه يعني شوية رياح، وده اللي حصل معايا وانا بطيرها. كان في شوية رياح، طلعت لي رسالة تحذيرات ان الرياح جامدة وان هي بتعاني ويعني خلي بالك مني والكلام ده كله. فدي حاجة لازم تخلي بالك منها لو انت ناوي تشتري الدرون دي والبلد اللي انت فيها رياح قوية او كده، فالدرون دي هتبقى صعبة بالنسبة لها شوية. خلينا نتكلم على السلبيات والإيجابيات بتاعت الدرون. نبدأ الأول بالسلبيات. أول حاجة إن الدرون ما فيهاش غير سنسورز تحت. الدرون ما فيهاش سنسورز في الجنب ولا قدام ولا ورا. أغلبية الدرون زي مثلا المافيك برو فيها سنسور ورا وسنسور قدام وسنسور في الجنب وسنسور تحت. إيه بقى أهمية السنسور دي؟ السنسور دي مهمة جدا، مهمة لأن أنت أحيانا مثلا الإرسال بيقطع أو ممكن أي حاجة تحصل،
فانت لو مفيش سنسورز الدرون دي لو ماشيه مثلا قدامها شجره او قدامها حيطه او اي حاجه هتلبس فيها وش، لكن السنسورز دي بتمنع ان الدرون تخبط في اي حاجه. فالمافيك ميني ما فيهاش اي سنسورز غير السنسورز اللي تحت، وهم دول بتحتاجهم عشان الهبوط، وموضوع الهبوط ده مش هيفرق معاك في الحادثه، ولكن اهم سنسورز هم السنسورز اللي قدام واللي في الجنب واللي ورا، ودول مش موجودين في الدرون دي. فانت وانت بتطير الدرون دي لازم تكون حذر قوي، لان انت الرقيب الاول والاخير على الدرون دي. تاني حاجه واللي انا مستغربها جدا ان هي ما فيهاش 4K، يعني ما بتصورش كواليتي 4K، اخرها 2.7K، وده انا مستغربه لان DJI كانت بسهوله جدا ممكن تحط 4K في الدرون دي وتصور بكواليتي اعلى، ويعني يبقى فيها كل حاجه. دلوقتي التليفونات بتصور 8K، بعض الدرونز الجديده بتصور 8K و 6K، فليه مثلا ما يحطوش في دي 4K ويحط لك بس 2.7؟ يعني الحوار ده مضايقني الصراحه، كنت تحط لها 4K. تالت حاجه سلبيه انا لاحظتها هي ضعف الاشاره بتاعت الريموت كنترول بتاع الدرون. انا يعني عشان نطير قبل كده درونز كتير، والمافيك 2 معايا على طول بطيرها في نفس الاماكن وكده، فعارف ان المافيك 2 دي ممكن تسافر تروح مشاوير وترجع عادي جدا. دي تحس ان اوقات كتير كانت بتضعف الاشاره في اماكن قريبه جدا. حاجة من الحاجات اللي أنا ملاحظها دلوقتي إن إشارة الريموت كنترولر ضعيفة جدا عن المافيك برو. أنا دلوقتي بعيد عن البيت حوالي 90 متر والدرون بتعاني في الإشارة، بعكس البرو المسافة دي تعتبر ولا حاجة، والإشارة تبقى طبيعية جدا في المسافة دي. فيعني بدات استغرب هو ازاي ده بيحصل. فدي حاجه للاسف سلبيه، ان الاشاره بين الريموت كنترول والدرون تعتبر ضعيفه شويه. خلينا نتكلم عن الايجابيات، واول حاجه ايجابيه وهي اللي انا اشتريت عشانها الدرون زي ما قلت لكم هو حجمها بسيط جدا، هتصور بيها حاجات مش هتعرف تصورها باي درون تانية، هتخش اماكن مفيش درون تانية تقدر تخشها، فالحجم بالنسبه لي ده مهم جدا وتقدر تاخدها معاك في اي مكان. تاني حاجه هو السعر، انا شايف ان سعر الدرون دي مقارنه باسعار الدرونز اللي في حجمها وبتقدم نفس الامكانيات سعرها كويس جدا. تالت حاجه هي البطاريه بتاعتها الصراحه انا كنت يعني متفاجئ. البطاريه ممكن تاخد الدرون وتخرج وتلف وترجع مصور كل اللي انت عايزه ببطاريه واحده، فبطاريه واحده ممكن توصل معاك مثلا 24 دقيقه 25 دقيقه، فده بالنسبه لدرون بالحجم ده وبطاريه بالحجم ده كويس جدا. بس كده باختصار دي كانت نظرتي وانطباعاتي على الدرون مافيك ميني، وفي نفس الوقت بعض التيبس لو في حد عايز يبدأ يتعلم درون او عايز يبدأ يطير درونز. فانا شايف ان الصراحة المافيك ميني تعتبر اوبشن كويس جدا كبداية، وبعد كده ممكن تعمل ابجريد تجيب حاجة احسن من كده، ولكن دي كبداية كويسة جدا. فيا رب يكون الفيديو عجبكم، وهسيبكم دلوقتي مع بعض المشاهد اللي خدتها بالدرون دي، اللي هي بقى مشاهد يعني ايه كده اهو. وما انصحش اي حد ان هو يعمل المشاهد دي في البيت، انا مش مسؤول على اللي ممكن يحصل للدرون بتاعتك، فدي كلها مشاهد متاخده بمجازفات، انا يعني مجنون شويه، فبلاش انت تعمل زيي عشان ممكن تخسر الدرون بتاعتك في اول لحظه. عملنا شويه حوادث بس الحمد لله الدرون يعني لسه كويس. فقولوا لي رايكم في الفيديو ده، ولو حابين انا برضو في تليفون جبته قريب وحابب ان انا اديكم عنه انطباعاتي، انا دلوقتي بستخدمه بقالي شهر، فحابب ان انا اقول لكم ايه اللي عرفته عن التليفون ده في الفتره دي، وهل هو كويس ان انت ممكن تشتريه برضو او لا. وبس اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي قريب ان شاء الله. السلام عليكم.